الهزار ده لا يا عمو، عشان انزل دوس واعمل بيه بيت واقعد فيه وابلبط. ماشي يا عم، انا هتعمل احلى بيت في الميه. خد يا عمو. ماشي يابا ماشي. عايز حاجه تاني؟ عندك نضاره بحر؟ ايه ده؟ نضاره بحر يا عمو. استنى اهزها بقى يا عمو. ايه ده يا عمو؟ شكلك شوف الاسماك اهو يا عمو في قنديل البحر. ايوه انت كده 100 100. خد بقى الحاجات بتاعتك دي لغايه ما احسب لك حسبتك عامله كام. سيبك 500 جنيه يا حبيبي. ايه ده؟ الواد اختفى. تلاقي سمكة قرش